بيش سعر الخيمة اليوم بالشمال السوري؟ غرام الخيمة بيش سعره؟ اتصل الاحرار. الخيمة بالشمال السوري اغلى من الشقة بالمانيا واوروبا. لا والله. ليش اروح نزل الخيو؟ شو مأجروا شقه على البحر؟ مع اساس باريس. بعدين ليش سرقتوا الخيم انتم؟ المنظمات الاغاثيه والتطوعيه يا فصائل الشمال السوري، يا هو يا بشر. عيطوا عيطوا. بجوز من الله تسرقوا الا من رحم ربي. تفضل يلا، هاي الا من رحم ربي. غصة طلعناها. فيش حدا الله يرحمه. ما فيكم شرف، ما فيكم غيره. لو بننخش حمير وجحاش فهمت عليه. تحكوا عن نظام بيسرق المساعدات، ما انتم قوادين. عجبك؟ اللي بيسرق خيمة الفقير والمعتاز والمضطر ما هذا قواد. القواد احسن منه. بقولوا لك يعني بتسرقوهم تبيعوهم ب 400 دولار لهم للمساكين منينهم. بعدين سؤال خيو، قديش صار داخل على الشمال السوري مصاري؟ قد ما بدك. هالاسبوعين اللي مضوا اكثر. كثير. مبالغ مرعبة. وبعدها بتقول لك منظمات هل من مزيد؟ جهنم انتم، يخرب بيتكم. لا بترحموا، لا بتخفوا على الناس، لا بترحموا البشر، لا بترحموا المساكين والفقراء. ما بيرحموا حدا. حرامية وسرسرية. وهل من مزيد؟ مثل جهنم، هل امتلأتي؟ هل من مزيد؟ ما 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 يعني ما مر علي. شو بدنا نحكي؟ خجلتونا بين البشر، بين العالم، بين الخلق. يا حرامية يا سفلة. والله برافو عليك. وكل يومين ثلاث بيطلعون بحملة. اضرب. بعدين يعني عملتوا لي اياها جمعية خيرية شمال السوري؟ ايه والله. تشحدوا على المساكين وعملتوهم سولافتكم وقصتكم وكل. بعدين انتم يعني يا اعلاميين، يا اعلاميين يا محترمين، ينصر دينكم. الحسن والقزم. اشو طاحكم؟ مش كلياتكم اطلعوا قولوا وين بتروح الخيم. خايفين على حياتكم موضوع ثاني. اذا خايفين على حياتكم موضوع ثاني. ولكن في ملايين اشارات استفهام. كيف السنة الماضية تم جمع ملايين الدولارات بحملة حتى آخر نازع، حتى آخر عفوا خيمة، والسنة كمان ما في دولة بالعالم ما أرسلت مصاري. هسه بيقولوا لي بالشمال السوري 4.5 مليون، كلهم فقراء ومعثرين ومساكين؟ لا، في سكان أصليين، في ناس معها مصاري، في ناس اجت معها أموالها، في ما معهاش معك. إيه هاي في مسألة تقول والله ما وصلنا شيء. يخرب دياركم. طلعوا يطالبوا بالحرية، طلعوا كلهم حرامية. لمين؟ بعدين بشوف نفسك عمالها يا ابو نفس ردية. الله عليك يا نذل يا خسيس، انت وياه وياه. بشار الاسد. منظمات بلا شرف بلا ضمير. سوريا رح تضل الا من الاسد، المملكة الاسدية السورية. ربي الله يرحمه، السلام عليكم.